المحاكم، محكمه الف ومحكمه ب داخل السجون. محكمه المحكمه موجوده جوه، فيها غرفه النيابه العامه ووكيل النائب العام وغرفه القضاه وغرفه المداوله والاماكن الموجوده لحضور المتهمين وذويهم والمحامين، موجود داخل اسوار مركز التأهيل. محكمتين داخل السجون علشان المسجون اللي بيقضي فترة السجن يطلع يحضر المحاكمة بتاعته داخل السجن مش بره. يبقى انا وفرت انتقال وتأمين، واحنا في ظل ازمة وازمات وباء كورونا وغيره وغيره، فاحنا المحاكم داخل مركز التدريب مركز التأهيل. يبقى انا عندي منظومه متكامله فيها المراكز العقابيه وفيها الخدمات اللوجستيه وفيها الخدمات التدريبيه وفيها الخدمات الثقافيه وفيها الزراعات والصناعات وفيها المحكمه وفيها مكان المحامين، فيها كل شيء، اماكن انتظار اللي هم ذوي المساجين. اعتقد ان المنظومه دي بهذا الشكل اللي احنا شفناها مش موجود زيها غير في بريطانيا وفي الولايات المتحده الامريكيه. ده مش سجن عاملينه نفرج الناس عليه، ده مش شوروم، لا، دي مجموعه سجون بتوازي 12 سجن في مصر تم اغلاقه. المجمع بيشيل ما كان بيشيلوا 12 سجن في مصر. يعني هذا المجمع الجديد خلانا نستغنى عن 12 سجن نبيعهم، وبالمقابل بتاعهم نكلف ونبني هذا الصرح الكبير. واحنا في طريقنا ان شاء الله مكملين لكي نصل الى الصورة المثالية في هذا الامر.